السلام عليكم. تحت الطلب ديال بزاف ديال الناس عزيزين، غادي نرجع ندير لكم فيديو اخر. سولوني بزاف ديال الناس على فردوس كيفاش عرفتي الكونسير. انا للاسف ما كنتش كندير اللي كان لازم يدار او اللي هو الكشف المبكر. علما كانوا الناس بزاف كيقولوا لي خصك دير الكشف المبكر. انا للاسف الشديد انا النهار اللي عرفت الكونسير عرفته اوريدي، يعني اول اوفر ومنتشر. يعني صافي دير انا الحاله ديالي ما غاديش نقول لكم لا جاوني الاعراض الفلانيه او الاعراض الفلانيه، لا انا نهائيا انا تطلع لي الورم، يعني تطلع لي الورم في الثدي ديالي بالطول ديال 7 سنتي، يعني الورم خرج. صافي دير هنا فين اكتشفتو. اما نقول لكم قبل لا، انا ما اكتشفتوش الصراحه. ثاني حاجه اللي باغا نوصيكم عليها كيف ما كيوصيكم الناس بزاف هو الكشف المبكر. السرطان اعراضه كتختلف، ولكن كيبقى مثلا الناس اللي عندهم يعني تاريخ السرطان كبير في العائله، كيف ما قالوا لي الناس بزاف شحال هادي انا كنت كنمشي عند الاطباء وكنقول لهم مثلا عندنا الكونسير في فلان فلاني في العائله، في الناس الفلان فلانيين كانوا كيطلبوا مني الكشف المبكر. هنا غادي نطرقوا لواحد الموضوع اللي هو عمر شي حد ما تطرق ليه، وقيله غنطرق ليه انا من التجربه ديالي. غنشرح لكم شنو هو الكشف المبكر باش نكون معكم صريحه، باش حتى حد ما يضحك عليكم. ما تبقاوش تشوفوا لو ريبون روز في اكتوبر وما تبقاوش تشوفوا لو 15 فيفري وتبقاو تفكروا بان الكشف المبكر راه بالمجان. نهائيا نهائيا نهائيا. انا غادي نقول لكم الحاله ديالي وانتم احكموا. اشرح لكم شنو هو الكشف المبكر. انا النهار اللي عرفت الكونسير عرفته في اكتوبر. كنت حضرت لواحد الندوه ديال السرطان، والطبيبه براسها قالت لي فردوس خصك تبقى دير الماموغرام كل 6 موا. قلت انا لا 6 موا بزاف، نبقى نديرو كل عام. المهم علينا الناس، بغيت نقول لكم واحد الحاجه، عندكم تكونوا عندكم الفكره كيف ما كانت عندي ديال ان النهار اللي غادي تقرروا نتوما ديروا الكشف المبكر راه بالمجان. نهائيا نهائيا. انا كنقول على الحاله ديالي وعلى اللي شفت. الكشف المبكر بالفلوس، ممكن يكون الكشف السريري اللي هو باليد، ممكن يكون بالمجان. اما البايوبسي والماموغرام شنو سميتو الثاني والايكوغرافي كيكونوا بالفلوس. وخصكم تعرفوا واحد الحاجه، ان هادشي الاسعار ديالها خياليه، اسعارها خياليه جدا. يعني نهار اللي تقرروا انكم ديروا الكشف المبكر خصكم تكونوا عارفين ان الكشف الاول السريري غادي الطبيبه باش غادي تاكد الا كانت كاينه شي حاجه غادي يطلب ليكوغرافي، من بعد ليكوغرافي غادي يطلب البايوبسي، من بعد البايوبسي كاين الاطباء اللي كيطلبوا سيتي سكانز راكم عارفين الاسعار ديالها. من بعد سيتي سكان كيجي البيت سكان. هنا فين خصنا نعرفوا نكونوا متاكدين من واحد الحاجه. خصكم تعرفوا راه حتى دوله ما غادي تغطي لكم الكشف العلاج. يعني الكشف المبكر اللي كيكونوا دايرين عليه بزاف ديال الهضره راه كله بالفلوس. ما غاديش نقول لكم، ما نعممش انا في العالم كامل، ولكن عن تجربتي انا خلصت على الكشف المبكر، خلصت على الكشف، خلصت على البايوبسي، خلصت على ليكوغرافي، خلصت على لي سيتي سكان، خلصت على البيت سكان. والبيت سكان غالي بزاف. واخا هادشي اللي قلت لكم هذا لا يعني اننا الكشف ما خصناش نديروه، الكشف خصنا نديروه. وخصكم تعرفوا ان السرطان العلاج ديالو غالي ومكلف بزاف، الشيميو غاليه، الدواء ديالو غالي، كل شيء ديالو غالي. يعني خصكم تعرفوا ان نهار لا قدر الله وتم معرفتكم بالسرطان، الله يبعد على الجميع، خصكم تعرفوا انه راه خصكم تحكوا جيبكم. واخا تكون تغطيه صحيه، واخا يكون تامين صحي، في معظم الحالات التامينات الصحيه ما كتغطيش، كيكون مبرراتها بات للاسف. كيف ما وقع لي انا نهار اللي اكتشفت سرطان وعملت التغطيه، كانت عندي التغطيه الصحيه، اول حاجه قالوا لي لا السرطان ديالك انت منتشر وعندك هذه صافي ديك 4 سنين، علاش ما اكتشفتيش؟ وثاني حاجه خصكم تعرفوها ان
ان التغطيه الصحيه يكون عندها واحد البلافون، عندها واحد المقدار. كيفاش التامين الصحي غادي مثلا في الحاله ديالي انا كنضرب واحد الابره ديال سرطان العظام تقريبا 4 المليون شهريا، وانا واخا بلا شيميو بلا والو بلا ابر المناعه. يعني انا مع الكشف المبكر. علاش؟ لان الكشف المبكر كينقص شويه الفلوس، وخصكم تعرفوا الكشف راه هو بالفلوس. وخصكم انا ما كنقولكمش هادشي باش ما تكشفوش. اللي حاس براسو ولا عنده اسئله ما تبقاوش تسولوا مرضى السرطان، لان حالات عن حالات تختلف. اللي غادي يقدر يجاوبكم هو الطبيب، واللي غيقدر يجاوبكم هو السكانر، واللي غادي يقدر يجاوبكم هو البايوبسي. راه ما غاديش يجاوبكم مريض السرطان، لان مريض السرطان كون كنعرف كان غادي يعرف راسو. انا براسي انا عرفت، انا صراحه كان عندي احساس، ولكن انا كنت عرفت